الخبر اللي انا جاي لك بيه النهارده ده هيكون خبر مهم جدا لكل القنوات، وهيكون خبر كمان مفرح للعديد من القنوات اذا ما كانش لكل القنوات. طب ايه هو عم هشام الخبر ده؟ عايز ان انا اقول لك ان انت خلال الفتره اللي جايه هتلاحظ ارتفاع كبير جدا في الارباح بتاعتك. في ناس كتير جدا من منشئين المحتوى خلال الفتره اللي احنا فيها دي وخلال الفتره اللي فاتت بدات ان هي تعاني من انخفاض في الارباح، وده طبيعي جدا بحكم الموسم اللي احنا كنا فيه. ولكن الفتره اللي جايه شهر 10 شهر 11 شهر 12 هتلاقي ارتفاع كبير جدا في الارباح بتاعتك، وبالتالي كمان لما يكون في ارتفاع في الارباح فبالتالي هتلاقي ان الار بي ام عندك بيعلى. خلينا بس ناخد الموضوع واحده واحده كده. والحاجه الاولانيه اللي انا عايز ان انا اتكلم معاك عليها وهي اول حاجه، الارباح هترتفع خلال الفتره اللي جايه بسبب تكثيف الشركات للحملات الاعلانيه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بكل بساطه اي شركه ايا من كانت ايه هي بتحط اول السنه ليها بتحط حاجه اسمها تارجت. التارجت ده هي المفروض ان هي بتمشي عليه طول السنه. لو جت على اخر السنه او لو جت على الربع الاخير من السنه بمعنى اصح ولقت ان هي ما حققتش التارجت ده، او بمعنى اصح التارجت لسه فاضل له شويه، بيبداوا ان هم يكثفوا الحملات الاعلانيه بغرض ان هم يجوا على اخر السنه يبقوا محققين التارجت ده. فبالتالي لما هم يكثفوا الحملات الاعلانيه معنى كده ان انا وانت واي واحد منشئ محتوى على منصه اليوتيوب هيبدا ان نسبه ظهور الاعلان تبدا ان هي عنده تعلى بشكل كبير جدا. فلما نسبه ظهور الاعلان عنده تبدا ان هي تعلى فبالتالي هيعلي الار بي ام، فبالتالي هتعلي ارباح منشئ المحتوى. يعني انت لما بتيجي بتكسب من الاعلان عندك حاجه اسمها الارباح لكل 1000 مشاهده. الارباح لكل 1000 مشاهده دي او الار بي ام بمعنى اصح اليوتيوب بياخد المتوسط بتاعها وبيبدا ان هو يطلعها لنا على هيئه الار بي ام، وبيطلع لك الرقم ده اللي هو الارباح بتاعتك لكل 1000 مشاهده. يعني انت 1000 مشاهده بتاخد عليها كام دولار. هو ده الموضوع باختصار شديد جدا. فلما تلاقي ان في مرات ظهور اعلان عاليه فبالتالي هتعلي الار بي ام، فارباحك انت كمان هتبدا ان هي تعلى. دي الحاجه الاولانيه ان الار بي ام هيعلى بسببها خلال الفتره اللي جايه، ومرات ظهور الاعلان عندك هتعلى وبالتالي ارباحك هتعلى. الحاجه الثانيه ودي الحاجه اللي انا كنت اتكلمت عليها قبل كده وهي دخول قناه كريستيانو رونالدو الى منصه اليوتيوب، وده برضه هيعلي كتير جدا من ارباحك بناء على ان في معلنين كتير رجعوا لليوتيوب مره ثانيه بسبب دخول الشخص ده على منصه اليوتيوب. لان عايز برضه ان انا اقول لك على حاجه، خلال الفتره اللي فاتت هو كان اليوتيوب تقريبا هو اللي مكتسح الملعب. يعني ايه مكتسح الملعب؟ يعني كان اليوتيوب بمعنى اصح هو المنصه الاعلانيه الوحيده اللي موجوده تقريبا في العالم كله. كان هو المنصه الوحيده اللي بيتعرض عليها اعلانات. ما كانش عندنا انستجرام، ما كانش عندنا تيك توك، ما كانش عندنا فيسبوك. كانوا موجودين كاسم منصات لكن ما كانوش بيعملوا حملات اعلانيه او ما كانوش بمعنى اصح منصات اعلانيه. فدلوقتي اصبح ان المعلن بدل ما هو متجه لليوتيوب بس او بيعمل اعلاناته على اليوتيوب بس، لا بقى بيتجه كمان للفيسبوك وبقى بيتجه للانستجرام وبقى بيتجه للتيك توك عشان يعمل الحملات الاعلانيه. فكده اصبح ان المعلن بدل ما كان بيعلن على منصه واحده او بيعمل الاعلان بتاعه على منصه واحده بدا ان هو يعمله على العديد من المنصات، مما ادى الى انخفاض مرات ظهور الاعلان على اليوتيوب، وهو ده اللي كان مقلل الارباح خلال الفتره الاخيره. ولكن دخول كريستيانو رونالدو بدا ان هو يرجع المعلنين تاني لمنصه اليوتيوب، بما ان المشاهدين هيبقوا قاعدين اكبر فتره واطول فتره ممكنه على المنصه. وطبعا بما ان كريستيانو رونالدو بدا ان هو يبقى موجود، انا لاحظت حاجه خلال الفتره اللي فاتت ويمكن انا اتكلمت عليها، وهي ظهور الحملات الاعلانيه الاجنبيه على القنوات بتاعتنا. يعني بمعنى اصح لقيت ان كتير جدا من الناس خلال الفتره الاخيره بداوا ان هم يلاحظوا ظهور الاعلان الاجنبي مع الاعلان العربي، ويمكن كمان الفيديو كله لما يجي يظهر عليه اعلانات بيظهر عليه اعلانات اجنبيه مش اعلانات عربيه. وده اللي بيدل على كلامي ان دخول الشخص ده المنصه هيبدا ان هو يرجع المعلنين تاني، وهيبدا ان المعلنين الاجانب يبقوا موجودين بشكل مستمر على منصه اليوتيوب. وساعتها طبعا المعلن الاجنبي بيبقى مختلف كتير جدا عن المعلن المصري. يعني المعلن الاجنبي بيدفع كتير في الاعلان بتاعه، ولما المعلن يدفع كتير في الاعلان بتاعه ده بالتالي بيعود بتاثير ايجابي على منشئ المحتوى، لان برضه هي بتتوقف على سعر الاعلان. لو سعر الاعلان منخفض هيبقى برضه في انخفاض في الارباح شويه، لكن لو سعر الاعلان مرتفع هيبقى في ارتفاع في الارباح، لان زي ما قلت لك من شويه اليوتيوب بياخد المتوسط بتاعها وبيطلعه لنا على هيئه الار بي ام. وكمان في حاجه اسمها السي بي ام ولكن مش هنقول عليها دلوقتي، او بمعنى اصح مش هنتكلم فيها في الفيديو ده. الحاجه برضو رقم 3 اللي انا حابب ان انا اعرفها لك، او بمعنى اصح اللي ممكن تؤدي الى انخفاض الار بي ام عندك او انخفاض مرات ظهور الاعلان عندك، ان احنا عندنا حاجه اسمها المشاهدات الربحيه والمشاهدات الغير ربحيه. طيب بيفرق ايه المشاهدات الربحيه عن المشاهدات الغير ربحيه؟
تعالى معايا وانا هقول لك الموضوع. دلوقتي مثلا انا دخلت على القناه بتاعتي، انا وليكن مثلا انا عايز اشوف الفيديو ده طبعا، بس ايه انا هديك كده تجربه عمليه عشان انت تفهم انا بتكلم في ايه. انا هقفل بس الاعلانات على الفيديو ده عشان بس ايه ما نروحش في مصيبه. تمام، نيجي ندخل كده. دلوقتي انا هاجي افتح الفيديو ده كده بالشكل ده. فتحت الفيديو بالشكل ده. المفروض في الطبيعي انا بس قفلت الاعلانات عشان انا عايز اوضح لك حاجه مش اكتر. هي في الطبيعي ان انا لما اجي افتح الفيديو يظهر لي عليه اعلان في الاول. طيب المشاهده اللي انا عملتها دي اسمها مشاهده غير ربحيه. يعني ايه مشاهده غير ربحيه؟ يعني انا ما ظهرليش اعلان على الفيديو، فاصبح ان انا كده انا ما كسبتش اي حاجه على الاطلاق لان الاعلان ما ظهرش، فما فيش مرات ظهور اعلان. فبالتالي حاجه شبه كده ممكن ان هي تؤدي الى انخفاض الار بي ام، وبالتالي انخفاض مرات ظهور الاعلان. يعني لما بتنخفض مرات ظهور الاعلان بينخفض معاها كمان الار بي ام. يبقى اذا كده المشاهده دي مشاهده غير ربحيه. انما انا لو جيت فتحت الفيديو واشتغل عليه اعلان هي دي المشاهده الربحيه. وعلى حسب مرات ظهور الاعلان، يعني مثلا فيديو ده فيديو مثلا 9 دقائق ممكن يظهر اعلانين في الاول واعلان في النص ويجي يظهر اعلانين في الاخر. ممكن يظهر مثلا اعلانين في الاول واعلان في النص وما يظهرش في الاخر. فهي على حسب مرات ظهور الاعلان على الفيديو او على قناتك بشكل عام او على المشاهد اللي بيشوف قناتك بشكل عام. بتبدا عندك تتحسب مرات ظهور الاعلان اذا كانت هي عاليه او منخفضه، وعلى اساسها بيحسب الار بي ام اذا كان هو عالي او منخفض بناء على مرات ظهور الاعلان. وحاجه كمان من ضمن الحاجات اللي انا حابب ان انا اقولها، او حاجه من ضمن الحاجات اللي انا حابب ان انا اعرفها لك في الفيديو ده، ان عندنا دلوقتي حاجه اسمها اختلاف نوع الاعلان. يعني ايه اختلاف نوع الاعلان؟ يعني بكل بساطه الاعلان عندك على قناتك او مرات ظهور الاعلان عندك على قناتك او ارتفاع الار بي ام عندك على قناتك ده بيختلف من منشئ محتوى لمنشئ محتوى. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني بيختلف من محتوى للتاني. ممكن المحتوى بتاعي يبقى الار بي ام فيه مرتفع، ممكن انت المحتوى بتاعك يبقى الار بي ام فيه منخفض. ده بناء بيبقى على استهداف المعلن وبناء على الكلمات الرئيسيه او الكلمات الاعلى سعر اللي انت بتستخدمها في الفيديو بتاعك. والموضوع برضو ما بيبقاش على حسب نوع المحتوى وبس، لا الموضوع برضو بيختلف من دوله للتانيه. يعني ايه الكلام ده عم هشام؟ يعني المشاهدات اللي هي جايه لك من دول الخارجيه او من بلاد بره دي على اساسها برضو بيبقى في ارتفاع في الار بي ام او انخفاض في الار بي ام بناء على الاعلان اللي بيظهر، اذا كان هو اعلان اجنبي او هو اعلان مش اجنبي او اعلان مصري عادي جدا. لان في دول زي ما قلت من شويه سعر الاعلان فيها بيبقى مرتفع، سعر الاعلان فيها بيبقى حرفيا المعلن بيدفع مبلغ جامد عشان يقدر ان هو يعمل الاعلان بتاعه على منصه اليوتيوب. فهو كله مترتب على بعضه. يعني بمعنى اصح كده دلوقتي انا افهم من كلامك يا عم هشام ان الدول بتختلف في ارتفاع الار بي ام وانخفاض الار بي ام على قناتي. طبعا. يعني مثلا دلوقتي انت جاي لك مشاهده من امريكا غير المشاهده اللي هتجي لك مثلا من مصر، غير المشاهده اللي هتجي لك من العراق، غير المشاهده اللي هتجي لك من الجزائر. فهي كل دوله على حسب المعلن بيدفع فيها كام في الاعلان بتاعه. ممكن تلاقي ان في مشاهده جايه لك من مصر وتلاقي ان الار بي ام عندك فيها مرتفع. ده برضه بيتوقف على المعلن دفع كام في الاعلان بتاعه ودفع كام على كل 1000 مره ظهور الاعلان بتاعه على القناه بتاعتك. فهو كله مترتب على كله. وبرضه زي ما قلت من شويه مش شرط ان الار بي ام في قناتي يبقى هو الار بي ام في قناتك، ولا شرط ان الار بي ام في قنواتنا احنا الاثنين يبقى زي الار بي ام في قنوات احد منشئين المحتوى الاخرين. كل قناه على حسب ظروفها وعلى حسب محتواها وعلى حسب المشاهدات اللي جايه لها منين. الحاجه برضو اللي بعد كده اللي بتؤدي الى ارتفاع الار بي ام وهو تفاعل المشاهد على الاعلان بتاعك. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ ايه علاقه الار بي ام ان هو يرتفع او ينخفض بناء على التفاعل بتاع المشاهد؟ انا هقول لك. انا جيت مثلا دخلت اتفرجت لك على فيديو على المنصه، تمام؟ اول لما جيت دخلت على الفيديو ظهر لي مثلا اعلان لابلكيشن معين. انا حبيت ان انا احمل الابلكيشن ده، فبالتالي انا ضغطت على تحميل الابلكيشن او عملت زياره لصفحه المعلن وبدات ان انا احمل الابلكيشن ده. كده المعلن استفاد، وانت كمنشئ محتوى او انت كصاحب قناه انت كمان استفدت من ايه؟ التفاعل بتاعي ان انا جيت حملت الابلكيشن بتاع المعلن لما ظهر على قناتك، انا كده افدت المعلن وانا استفدت وانت كمان استفدت ان انت الار بي ام عندك في القناه بتاعتك بدا ان هو يرتفع، وبالتالي ساعتها الار بي ام عندك بيرتفع لان الربح من المشاهده دي او من تحميلي انا للابلكيشن المعين ده رفع عندك الار بي ام. فتفاعل المشاهد مع الاعلان سواء بتحميل البرامج او بمعنى اصح بالنقر على صفحه المعلن وزياره صفحه المعلن لغرض ان هو يستفاد من اللي المعلن بيعمله او لغرض ان هو يحمل ابلكيشن ما او اي حاجه من دي ساعتها بتعود انت عليك كمنشئ محتوى بالايجاب، وبالتالي برضو بتعلي ارباحك وبتعلي كمان الار بي ام بتاعك. غير مثلا لما انا اشوف الاربع ثواني او الخمس ثواني واجي اروح عامل تخطي للاعلان، هتكسب برضو بس مش هتكسب زي ما انا مثلا اتفاعلت مع
الاعلان من شويه. لو انا مثلا ظهر لي الاعلان وجيت كملت الاعلان لغايه الاخر عشان انا مثلا مهتم بالاعلان ده او انا عايز اشوف الاعلان ده اخباره ايه، ساعتها برضه هتكسب، بس هتكسب اكتر شويه من ان انا اعمل تخطي. يعني بمعنى اصح هي الاكتر فالاقل فالاقل. يعني انا لو اتفاعلت مع الاعلان بشكل كبير او انا مثلا اتفاعلت مع الاعلان اللي ظهر لي او المعلن اللي ظهر لي، ساعتها انت هتكسب مبلغ وهتكسب مبلغ كويس جدا وهيؤدي الى ارتفاع الار بي ام. لو انا مثلا جيت كملت الاعلان من الاخر، ظهر لي الاعلان وجيت كملته للاخر، ساعتها برضو انت هتكسب بس مش زي ما انا اتفاعلت مع الاعلان من شويه. لو انا مثلا ظهر لي الاعلان وجيت عملت تخطي بعد الاربع ثواني ولا الخمس ثواني بتوع الاعلان، ساعتها برضو انت بتكسب ولكن مش زي المرتين بتوع قبل كده. وبتتوقف برضو على حاجه تانية، وهي هل الاعلان ده قابل للتخطي ولا الاعلان ده غير قابل للتخطي. يعني احنا مثلا ممكن يظهر لنا اعلان على القنوات، الاعلان ده احنا ما ينفعش ان احنا نعمله تخطي. الاعلان هو لما يخلص هو خلاص بيدخل على الاعلان اللي بعده، او بمعنى اصح بيدخلك على الفيديو. فكل حاجه من دي بتؤدي الى ارتفاع او انخفاض الار بي ام عندك. فهي ملهاش ابدا مقياس محدد، هي كل حاجه مترتبه على بعضها وبتبقى مترتبه في كل الاحوال على المعلن اللي موجود على المنصه. الحاجه الاخيره اللي ممكن ان هي تؤدي الى ارتفاع الار بي ام عندك برضو وهي الدعم من المشاهدين. يعني بكل بساطه انا ممكن مثلا في مشاهد يدعمني عن طريق السوبرز اللي هي السوبر ثانكس او عن طريق التشكرات، في حد ممكن ان هو يدعمني عن طريق مثلا الملصقات العجيبه، في حد مثلا ممكن ان هو يدعمني عن طريق الانتساب. كل الكلام ده بيؤدي برضو الى ارتفاع الار بي ام عندك في القناه بتاعتك. الحاجه بقى الاخيره اللي ممكن ان هي تؤدي الى انخفاض مرات ظهور الاعلان وتؤدي الى انخفاض الار بي ام عندك وهي مده الفيديو بتاعك. مده الفيديو بتاعك عليها عامل كبير جدا في نسبه ظهور الاعلان. انت لما تيجي تعمل فيديو دقيقه او دقيقتين مش زي لما تيجي تعمل فيديو 8 دقائق فما فوق. انت كل ما انت زودت مده الدقائق بتاعه الفيديو كل ما انت هتلاقي نسبه او فرصه ظهور الاعلان عندك على القناه هيبدا ان هو يبقى كتير، فبالتالي هتعلي مرات ظهور الاعلان عندك في القناه. لان الفيديوهات اللي بيبقى مدتها صغيره ما بيظهرش عليها اعلانات بالقدر الكافي، فدي حاجه ممكن ان هي تؤدي حرفيا الى انخفاض الار بي ام عندك في القناه. فاصبح كده ان اللي بيتحكم في الار بي ام ده هم 3 حاجات. الحاجه الاولانيه وهي المعلن، الحاجه الثانيه وهي المشاهد، الحاجه الثالثه انت كمنشئ محتوى. والثلاث حاجات دول اللي احنا اتكلمنا عليهم في الفيديو او بمعنى اصح اللي انا عرفتهم لك دلوقتي في الفيديو. ولكن الفتره اللي جايه ان شاء الله باذن الله كل منشئين المحتوى ايا من كان المحتوى بتاعهم ايه هيلاحظ ارتفاع ملحوظ في الار بي ام وهيلاحظ ارتفاع ملحوظ في الارباح بتاعته. وهو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفكم فيه الموضوع، وحبيت برضو ان انا اقول لكم مختصر كده الار بي ام بيتحسب ازاي. لو عندك بقى اي استفسار عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وارد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.